السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مستشار حسام الدين أمين، مستشار رئيس اتحاد الصناعات السابق، وأنا محاضر دولي معتمد من أوكسفورد، وحاليا أنا دلوقتي ماسك مشرف عام واستشاري مؤسسة مانهاتن للاستشارات والتدريب. الحقيقة النهاردة بنعرض بروجكت جديد خالص في مانهاتن، ألا وهو الBMP بروجكت مانجمنت بروفيشنال. الحقيقه انتشر من حوالي من 5 ل 10 سنوات في الفتره الاخيره خالص الMBA ماستر بزنس ادمنستريشن. الماستر ده الحقيقه غزا العالم، وكان في ناس كتير جدا من الناحيه التجاريه بيحاولوا ان هم يسوقوا له في جميع انحاء العالم، لدرجه النهارده في مره من المرات انا كنت في الهند، اكتشفت ان اكبر دوله في العالم حاصله على الMBA الهند. طبعا الهند كانوا مدمنين جدا لان هم كانوا بيحصلوا على الMBA وخصوصا في امريكا، فانتشروا جميع انحاء العالم. هنا حصل ان كان في اساسا تجار في منتهى الخطوره. الMBA اساسا موجوده بقالها 40-50 سنه، لان مفيش حد يقدر يحصل على دكتوراه في اداره الاعمال الا لما يكون واخد ماستر في البيزنس ادمنستريشن. طب ايه الجديد؟ ليه حصل الكلام ده في العالم كله؟ لان الحقيقه جميع دول العالم وجميع التجار الكبار جدا على مستوى العالم ابتدوا يسوقوا لهذه الشهاده، ولكن فراغ رهيب. كل اللي حصل عليه اساسا ما يقدرش ان هو يدير عمل، بيفشل، وده الواقع الحقيقي. ومن هنا اصبح في شيء جديد خالص في العالم، اللي هو الحقيقه ناس كتير قوي مش واخده بالها منهم، الا وهو الBMP اداره المشروعات. تعالوا نشوف النهارده حاجه بسيطه خالص، ايه الفرق بين اداره المشروعات وبين الMBA؟ الBMP من معهد BMI في الولايات المتحده الامريكيه، والماستر بزنس ادمنستريشن في اي جامعه النهارده كل الجامعات بتسوق له. تعالوا نشوف المحتوى وهتشوفوا حضراتكم قد ايه يمكن فوق ال 95% من الحاصل على هذا الماستر لا يستطيع ان هو يقدر يدير اي مشروع. تعالوا نشوف النهارده بيحتوي على ايه. ويمكن احنا عندنا في بلدنا في مصر من الحاجات يعني المؤسفه والمضحكه ان النهارده الجهات التي لا تستطيع انها تمنح هذا الماستر بتتحايل على الشعب الغلبان، وبتبتدي تقول له في حاجه اسمها ميني MBA. ميني MBA النهارده لا شهاده لا تودي ولا تجيب، لا هي دبلوم معتمد ولا هي ماستر معتمد. الله، ازاي منتشره في هذا البلد وبالمنظر ده؟ لا توجد رقابه. الميني MBA لا توجد عليها رقابه، وانا مستعد لمناظره اي حد على مستوى العالم كله، ولكن هي من الناحيه التجاريه بتتحرك، لكن حد بيعترف بيها غير معترف بيها. اذا حتى النهارده الحاصل على ماستر MBA لا يمكن ان يحضر بيها دكتوراه الا اذا كانت من جامعه معترف بيها عالميا. تعالوا اقول لكم النهارده للناس اللي ما تعرفش MBA هي بتتكون من ايه؟ بتتكون من جزء خاص بالتسويق المبيعات، بتتكون من جزء خاص بالموارد البشريه، جزء خاص بالجوده، جوده الشامله، جزء خاص بالماليات، والجزء الاخير خاص بخدمه العملاء. يعني النهارده انت لو حاصل على اي دبلوم او اي كورس كده اصبح ده الMBA. الله، طب في الاخر خالص ده يعمل ايه؟ ده النهارده محى اميته عن هذه المعلومات. لكن تعالوا شوفوا النهارده قد ايه زمايلنا المهندسين قد ايه هذه الشهاده تهمه جدا، لان اي مهندس او اي شركه مقاولات تهتم جدا، عندها مشروعات بتقوم بيها، ما ينفعش اساسا يدير المشروع الا اذا كان حاصل على BMP. BMP اختصار ايه؟ بروجكت مانجمنت بروفيشنال. ده اختصار الBMP اداره المشروعات المحترفه. تعالوا نشوف النهارده بتتكون من ايه؟ اداره المشروع. لازم نعرف دوره حياه المشروع، بمعنى هل اساسا المشروع دوت هيبدا منين وينتهي امتى؟ هل هو متكامل؟ يعني هل التكامل ده بيبقى مع انهي ادارات اللي هتتعامل فيه؟ بنحط فيه نطاق المشروع، بناخد فيها تكاليف المشروع. الله،
اذا الماستر بزنس ادمنستريشن بتتكلم على الناحيه الماليه، ميزانيات مش عارف ايه. ده النهارده جوه الكور نفسه. يعني النهارده تكاليف المشروع، تخيل حضرتك ان انت بتدير مشروع مش عارف تحسب تكاليفه. طبعا دي مشكله ضخمه جدا. جوده المشروع، الجوده، اداره الجوده الشامله، صحيح هي مشتركه لكن نسبتها في البي ام بي معتمده من بي ام اي في الولايات المتحده الامريكيه. على فكره في نقطه مهمه جدا، في جميع الماستر بتاعت الام بي اي اللي بيحطها اي ناس باي منهجيه، لكن هو بيحط الهيدنج والهيدر بس بتاعها. اذا برضه ديت مش موثقه. اما اداره المشروعات هي موثقه لانها خارجه من معهد دولي اللي هو بي ام اي، اكبر معهد في العالم لاداره المشروعات. ده بالاضافه ان احنا برضه عندنا اداره موارد بشريه، اداره التيم اللي هيشتغل داخل المشروع. طبعا اداره كامله جدا للموارد البشريه. عندنا اداره الاتصالات والمعلومات، كيف تتدفق المعلومات لمدير المشروع عن كل جزئيه اثناء المراحل، وايه اللي تم وايه اللي ما تمش ومين اللي بيقوم فيها ويتم المراجعه. كل ده داخل المشروع. واهم شيء يا جماعه الا وهو اللي ما بتعرضوش خالص اداره الام بي اي خالص، الا وهي اداره المخاطر. تخيلوا، ودي نقطه انا عايز اقولها لاي انسان بيدير اي مشروع، لو حد قدم لك في يوم من الايام اي مشروع وما بيحطلكش فيه بند المخاطر اللي ممكن تتعرض لها، اوعى تقبل هذا المشروع. اداره المخاطر اللي ممكن يتعرض لها المشروع في اي لحظه، سيناريو اللي ممكن يتحط وممكن يواجهه علشان يقدر لو حصل المخاطر دي يقدر يواجهها. بعد كده اخر حاجه، ودي اعظم حاجه في البي ام بي والنهارده غير موجوده مطلقا في الام بي اي، الا وهو اللوجيستكس اند سبلاي تشين مانجمنت، اداره عمليه التوريد. اللوجستيات غير واضحه في الام بي اي، هي واضحه جدا في البي ام بي. علشان كده انا عايز حضراتكم تبتدوا تراجعوا نفسيكم تاني. عايز النهارده زمايلي والناس في مصر توعى وتاخد بالها من حاجه مهمه جدا. لما انت النهارده ما اقرا عن البي ام بي، اقرا عنها حتى الاول واعرف بتقول ايه عشان تقدر تعرف الفرق ما بينها وما بين الام بي اي. طبعا احنا الحقيقه هنعرض في مؤسسه منهاتن التي ننتمي اليها. دكتور عمرو حناوي مدير المؤسسه قال لي النهارده ان احنا لازم نعرض الحقيقه. نعرض الحقيقه لكل الناس، وعلى الناس هم اللي عليهم الاختيار، ياخدوا ام بي اي ولا ياخدوا بي ام بي. اعرف حضرتك محتواها. احنا لاول مره هنديها هنا عندنا في منهاتن، ولكن هنديها برقم قد ناس كتير قوي ما تصدقوش، لان الجهات الكبيره جدا اللي في مصر بتديها برقم كبير جدا. احنا هنعرضها لاول مره في مصر ب 2000 جنيه، ولكن هنخليها لبعض المهندسين الطلبه اللي يهتموا بهذا الموضوع. هندي بعض الفئات هننزلها 500 جنيه، يعني هنوصلها ل 1500 جنيه. ايه المزايا يا جماعه اللي احنا هنديها عن الاخرين؟ احنا هنشرح البي ام بي بالكامل المعتمده من بي ام اي بالكامل طبقا للمنهج بتاعها، واكتر من كده ان احنا هندرس البي ام بي على بروجكت عملته مايكروسوفت اسمه ام اس بروجكت. يعني النهارده اللي حضرتك هتدرسه نظري بالكامل هو هتعمله عملي على اوتوميتد سيستم الا وهو ام اس بروجكت. ده بالاضافه ان احنا هندي كل محاضر المنهج الاصلي بتاع بي ام بي في الولايات المتحده الامريكيه، النسخه العربي بتاعها اللي هي اعتمدته والنسخه الانجليش. ده بالاضافه في الاخر خالص ان احنا هندي لك حاجه اسمها كويشنز بانك، الاسئله او بنك الاسئله، علشان حضرتك لو هتحب ان انت تمتحن في البي ام اي في الولايات المتحده فتقدر تمتحن تبعهم وتحصل على الشهاده كمان اللي غير اللي احنا هنديها لك تحصل عليها من الولايات المتحده الامريكيه بي ام اي بروجكت مانجمنت انستيتيوت. الحقيقه دي كانت يعني تعريف صغير عن البي ام بي. اللي عايز يعرف اي تفاصيل هيقدر يعرفها اكتر على موقعنا وعلى الفيسبوك بتاع منهاتن. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.